هذا هو الجزء الرابع من نموذج الحركة الجزيئية البسيطة للمادة. أول شيء لازم تعرف أن الحالة الصلبة صارت كذي لأن الجسيمات كلها متراصة من بعضها البعض، وبالتالي قوة التجاذب بينها عالية. فمثل ما يقول نموذج الحركة الجزيئية أو نموذج الحركة الجسيمية، أن هذه الجسيمات عبارة عن كرات، راح نشبهها أن هي في هيئة كرات، وهذه الكرات متراصة ببعضها البعض، لأنها متراصة فهي جامدة، وبالتالي راح تكون لي مادة صلبة حجمها ثابت وأيضا شكلها ثابت. الحين إيش راح يصير إذا أنا سخنت مكعب الثلج؟ بحسب هذا النموذج أن المادة إذا سخنتها فإن جسيماتها راح تهتز، فلما تهتز هذا يعني أن هي تبتعد عن بعضها البعض، فكل ما ابتعدت عن بعضها البعض القوة اللي بين هذه الجسيمات راح تكون أضعف وأضعف وأضعف. إذا الجسيمات اقتربت من بعضها البعض الرابطة راح تكون قوية، أما إذا ابتعدت عن بعضها البعض قوة التجاذب بينها راح تكون أضعف، وبالتالي راح تتحول إلى مادة سائلة، لأن المادة السائلة المسافات البينية بينها كبيرة أكبر من المادة الصلبة. فإذن باختصار هذه الجسيمات راح تهتز، ولما تهتز تبتعد عن بعضها البعض، وبالتالي الروابط راح تكون أضعف، ولما الروابط راح تكون أضعف هذا يعني راح يصير تحول للمادة، والدرجة اللي يصير فيها هذا الانصهار نسميها درجة الانصهار ونقطة الانصهار. وإذا سألتك قلت لك أي من المواد أقوى من ناحية قوة التجاذب والروابط، لازم تعرف أن المادة الصلبة روابطها أقوى من المادة السائلة، فكل ما كانت الروابط أضعف كل ما ابتعدت الجسيمات عن بعضها البعض وتحركت بحرية أكثر. فإذا قلت لك رتب راح تقول لي أن المادة الصلبة روابطها أقوى من المادة السائلة، والمادة السائلة روابطها أقوى من المادة الغازية. لاحظ أن المادة الغازية لا شكلها ثابت ولا حجمها ثابت، فهي تتخذ شكل وعائها، ولأنها متباعدة جدا فهي تتحرك بحرية عالية. نسترجع هذا المنحنى اللي هو يجمع بين درجة الحرارة اللي هي تي كابيتال، وهذه راح تكون بالسيليزي، وراح يجمع ما بين الزمن الدقائق. فدرجة الحرارة على محور الصادي، أما الزمن على المحور السيني. هني 0 وهني 100 درجة سيليزية. قلنا من قبل إذا كان الخط مستقيم ما في ميل هذا يعني أن اللي قاعد يصير هو تغير في الحالة، فهني عندك حالتين للمادة مو حالة واحدة. فأثناء 0 سيليزي راح يكون عندنا الحالة الصلبة اللي هو مكعب الثلج، بالإضافة إلى الحالة السائلة، لأن مكعب الثلج قاعد ينصهر، والصفر سيليزي هي درجة الانصهار أو نقطة الانصهار. لاحظ هذا الخط المستقيم أيضا قاعد يصير فيه تغير في الحالة، فالمادة السائلة قاعد تغلي وتتحول إلى مادة غازية، وهذا عند 100 درجة سيليزية، وبالتالي نسمي هذه النقطة نقطة الغليان، لأن الماء قاعد يغلي ويتحول إلى غاز. فعندك حالتين للمادة. هذا مو معناته أن عند هذا المنحنى وهذا المنحنى احنا ما قاعد نزيد الطاقة، لا احنا قاعد نزيدها، لكن الطاقة هذه تستخدم في تكسير الروابط ما بين الجسيمات. فهني نلاحظ ان الطاقة الحرارية لازم تكون كافية عشان نتغلب على قوة التجاذب اللي هي الروابط ما بين الجسيمات. اذا ما كانت الطاقة الحرارية كافية فما راح يصير عندي تحول للحالة، فاذا الجسيمات قاعد تهتز تتحول من حالة إلى أخرى. وأيضا عند نقطة الغليان الجسيمات قاعد تهتز وتتحول من حالة إلى أخرى. فهني الفكرة واضحة، إذا جسيمات المادة الصلبة تباعدت عن بعضها البعض راح تصير مادة سائلة، وإذا المادة السائلة جسيماتها زادت المسافة البينية اللي بين جسيماتها راح تتحول إلى مادة غازية. وعلى فكرة العكس صحيح، فأنت إذا تحركت في هذا الاتجاه هذا معناته ان انت قاعد تبرد، فراح تقل الحركه الاهتزازيه للجسيمات، وبالتالي راح تقترب من بعضها البعض، فالغاز راح يتحول الى سائل، ونفس الشيء السائل راح يتحول الى ماده صلبه، لان فرصه التلاصق ما بين الجسيمات راح تزيد، وبالتالي راح تتلاصق مع بعضها البعض وتكون بينها روابط وقوه تجاذب. تحول الماده الغازيه الى ماده سائله نطلق على هذه العمليه بالتكثف.
أما تحول المادة السائلة إلى مادة صلبة نطلق على هذه العملية بالتجمد. كل هذا بسبب التبريد، بسبب انخفاض درجة حرارة المادة. نستعرض هذه الصورة. إذا تحركنا في هذا الاتجاه هذا يعني أن احنا قاعد نسخن، أما إذا تحركنا في هذا الاتجاه هذا يعني أن احنا قاعد نبرد. فإذا تسخين المادة الصلبة راح يعطينا مادة سائلة بسبب اهتزاز هذه الجسيمات وابتعادها عن بعضها البعض، وإذا سخنا المادة السائلة راح تتحول إلى مادة غازية. فإذا خذها قاعدة عندك، كل ما زادت المسافات البينية كل ما تحركت هذه الجسيمات بحرية أكثر. أما لما نبرد هذه الجسيمات راح يقل اهتزازاتها، لما يقل اهتزازاتها راح تتصادم مع بعضها البعض، لما تتصادم احتمال أن هي تتلاصق أكبر، وبالتالي تتحول من المادة الغازية إلى المادة السائلة، لأن الجسيمات كلها تتلاصق مع بعضها البعض وتتجمع فتكون قريبة من بعضها البعض وتكون روابط، وتتحول من جسيمات بعيدة في الحالة الغازية إلى جسيمات قريبة في الحالة السائلة. ونفس الشيء إذا بردت في الحالة السائلة، الجسيمات هذه راح تقرب كلها من بعضها البعض وتتلاصق، الجسيمات البعيدة قاعد تقرب وتكون بينها روابط قوية تتحول إلى حالة صلبة. إذا قلنا علل، تتبخر المادة السائلة بسرعة أكبر لما تصير مساحة سطحها أكبر. لازم نعرف أول شيء شنو يعني مساحة السطح. مساحة السطح هي المساحة اللي يحتلها الشكل ثلاثي الأبعاد بالفراغ. فكل ما كانت مساحة السطح للشكل ثلاثي الأبعاد عالية، هذا يعني أن الجسيمات كلها راح تكون معرضة وقريبة من السطح، وبالتالي هي معرضة أن هي تكتسب طاقة حرارية أكثر من الجسيمات أو أكثر من الأجسام اللي مساحة سطحها قليلة. علل، تتبخر المادة السائلة بسرعة أكبر عندما يهب تيار هواء فوق سطحها. هذا هو السطح. فلنفرض أن هذه تربة وعليها بقعة من الماء، وأن البقعة هذه من الماء سطحها يبتدي يتبخر. إذا سلطنا على هذه البقعة تيار هوائي راح نشوف أن معدل التبخر راح يزيد، لأن تيار الهواء راح يسحبها بعيدا عن البقعة، وبالتالي ما راح ترجع مرة ثانية إلى نفس البقعة، وبالتالي معدل التبخر راح يزيد. هذا الجواب باختصار، لأن الهواء راح يسحب هذه الجسيمات بعيدا عن البقعة.